السلام عليكم. بون هذا وين رانا استفنا لكم اريفاج جديد. لي زوغا رانا نحلو من 10 ا 10 من 10 ل 6 ونص، والجماعة حالين من 3 ونص ل 6 ونص تاني. باش نبدا لكم نبدو بهاد لي غوب فيهم من عام حتى ل 5 ها، غوب شابة. فيها البلو نوي وفيها الغوج، دارت 95,000. غوب شابة، التيشي تاعها شباب. شوفوا هنايا فيها هنايا هكا جايه 3 دي هكا خارجين. فيها الغوج وفيها البلو نوي. هذه دارت 95,000، فيها من عام ل5 سنين. عندنا هاد لونسومبل داير 120,000 هكا، فيه من 1 an ل 4 ans. فيه الغوز كلير، ها ولا الغوز كلير تاعه. غادي غير خفيف خفيف خفيف. عندنا هاد لونسومبل هكا شباب، هذا في اللبسه تاعه. فوالا بونطالون تاعه كي داير، فيه من 5 ans ل 8 ans. فيه هاد لا كولور وفيه هادي هكا. دار 255. نوريكم ثاني لونسومبل هذا اللي دخل جديد تاع لا جوب اون جين. هذا فيه البوشيت هنايا، فوالا جوب اون جين. بدا سي انا بدي فيه من 5 ل 8. فيه هاد لا كولور، في هادي لا جوب نورمالمون ما تبدلش، يتبدلوا غير هنايا على حسب لا شوميز. هذا 3 بياس. هذا الموديل دار 270. هذا شحال 270. هذا دار 270 270. شوفوا هنا كيف فيه لي زيستراس. فيه هاد لا كولور تاني، فيه لي كولور بزاف. وفيه هذا فوالا، هذا 270. وعندنا هذا الموديل تاع 250 هكا. هذا 3 بياس. هذا هكا فوالا، فيه الغوج وفيه البلو وفيه الغوز. كاين لا صندال هايله دخلت جديده. لي بونتير شحال فيها ابوبري؟ شحال لي بونتير فيها؟ شحال فيها لي بونتير؟ شوف 6 من 25 ل 30. لا 21. من 21. شوفوا هذه، نشوفوا لي بونتير تاعها كيما هذه 26. شوفوا كيما هكا تجي مع هذا هكا تاني مع هذا البيج. هذه جايه سكراتش، هي لهنايا سكراتش. فوالا هنايا هكا سكراتش. فيها لي كولور، دوك نوريكم لي كولور تاعها ثاني كتجي مع هاد لونسومبل. هذا دار 250. ها ولا فيه الغوج وفيه البلو هكا وفيه الغوز ثاني. لا جوب هنا في لا جوب يتبدل شباب بزاف هاد لونسومبل هكا. كاين هذا تاع 3 بياس. هادي درت 70,000. لي بوينتور شحال لقيتي؟ هذا 30. وهذيك الصغيره شحال؟ 21. تسمى راهي من 21 ل 30. لا كاين بليس كو 30 الله اعلم، مازال ما فتشناهاش غايه. فوالا هذه اسبانيول سولا بيبي هكا. هذه فيها المارون درت 70,000 70. هذه بري باطل. فوالا كاين الاون بيج ومارون والنوار. هاي لا بسكراتش. هذا غير ديكور. هاي لا بسكراتش تلبس فاسيلمون، تجي شابه في الكرعاي ديجا راهي تنقص بها. فوالا هذه فيها 3 كولور، راهي من 21 ل 30. هادو لي بونتور اللي رانا سور منهم. فوالا فيها 3 كولور. بقاو لي غو برينسيس. دوك نوريكم شحال كاين. ولينا قشاشه دوك نوريكم. راكو حالين درك لا سمراء. نحلو من 10 ل 6 ونص تاع الحشيه. من 10 ل 6 ونص تاع الحشيه. عاد كاين هاد لونسوم فيه من 2 3 حتى ل 9 10 هكا. شباب هاد الموديل في اللبسه يبان هكا. البونطالون تاعه نوار. راه كاين لي بالغين نوار داروا 80 يجوا معاهم. كاين هكا وكاين هكا. هادو فيهم من 25 ل 30. ها اللي يجوا معاه علامه. هذا لي بالغين داروا 80. هادو زيد شنو نوريكم. هادو فيهم من 9 ل 12 من 9 ل 12.
هذا الموديل دومونديتونا بزاف عليه في اللاج، دخل في اللاج صغير دروك دخل في اللاج كبير. شوفي هذا الغوج، كاين الفيغ هكا، هذا في اللبسه تاع شباب، وكاين هذه غوج بريك. فوالا داير 280 هذا من 9 ل 12. نوريكم لي غوب. نشوف الباش ولا نوريكم لي غوب هادو كونينا تمسنا ودوك. نوريكم وين المحل مغازا اوكي في لي زاشالام بين الرومبا تاع المرشد والرومبا تاع لي زاشالام طريق ال 11 و 51. رانا على الطريق حدا ما بالفردوس وشوروم تاع هكا في البلو. كاين في الغاز، وريت تشوفي هكا في الغاز اللبسه تاعها هادي شابه بزاف. وريتي تشوفي الفيغ هادي ستيل اسبانيول، تجي معاها هذيك المارون هكا، تجي معاها تجي شابه. هادي دارت 70,000. لا غوب دارت 220. هاي لا هكا في البلو والفيغ والغاز، فيها الغوج وفيها الموطارد تانيك. هادي دارت 220 لي طاي فيها من 5 ل 8. كاش واحد جاوبني اسكو يديروا لا ليفريزون. هاجر لا حبيبه ما نديروش لا ليفريزون، ما عندناش لا ليفريزون. وراه كاين لي طاكسي، كاين دي سوسيتي يخدموا سبيسيال لا ليفريزون. دوك من بعد نحط لكم واحد نيميرو تاني تاع طاكسي، خلينا النيميرو تاعه قلنا ندير لا ليفريزون بعد نخليه لكم. فوالا هاد الموديل فيه من 5 ل 8 داير 220. جبدي لي هذيك البلو. صاي راه تبان غايه هنايا. هذه ثاني فيها من 5 ل 8. هاي لها هكا بلا سانتور تاعها وفيها بروش. شوفي شابه موديل شباب. هذا جين اون جين خفيف تاع الصيف. وريت تشوفي البيج. فوالا هذه تجي مع لا صندال في البيج، تجي شابه. فوالا اللي ما شحال يدخل الصفحه الفيديو. انا ميرسي ربي يخليك. سلام رفيف سلام. لاج هاد لي غوب هادو فيهم من 5 ل 8. هادي تاني من 5 ل 8. زيدي جبدي لي لي غوب. واش جبدي لي هادي لاج شوفيها من 2 حتى ل 10 فوالا. فوالا جايه اون تول شابه. هزي وريلي هادي تاع هادي بيها بالمساك تاعها. هادي يجي لي طاي حتى ل 7 8. فوالا هادي جايه واقفه. لا غوب ديري تشوفي المساك تاعها. ها ولا المساك تاعها. شوف هنا كي جايه في لي مونش تاعها شابه. شوف هادو دي غوب برانسيس بروميي شوا هادو. وريها لي تشوفيها كما داخل. هاي هلا جايه غونفلون. لي غوب ساكادو عاد كاينين لامينا حبيبه هادوك كملوا ما بقاوش صاي فيها بزاف. جايه واقفه هادي عادك كتزيدوا تهودوها توقف غايه. تشهد بليز. دوك نوريكم كاع الشرح كاين ثاني. هاد لي غوب فيهم من 5 ل 8 من 5 ل 8. لو بري هادو شحال 190. هادو داروا 190 190. فوالا كاين هكا يجوا مع البيج. فوالا ها ولا مع البيج تي شابه. غادي نوريهم شويه شاشره بعد نكملوا مع الشيرات. عندنا لونسامبل تاع لاكوس فيه من 4 حتى ل 12. شوفوا كي داير اوريجينال. شوفوا كي داير برودي وكاع. ها هو البنطلون تاعه نوريه لكم. فيه لي كولور، فيه الفيغ، فيه الروج، فيه النوار وفيه الغري. هذا دار 220,000. ها ولا البنطلون تاعه تاني برودي. ها ولا البنطلون فيه لي كولور الفيغ الروج والنوار
والغري دار 220. هذا فيه من 4 سنين حتى ل 12 عام. فوالا هذا فيه من 4 حتى ل 14 هذا الموديل هكا بالكاسكيطه طومي. هذا في الطومي ثاني. ها فوالا دار 190 في لوريجين تيسي ما شاء الله. البونطالون شو تاعها كي داير بودي ستيل تاع كبار تاع لي جون شك شباب. شو السروال كي داير ميم تيش تاعه روعه. هذا ثاني يدخلوا يقروا بيه كاع. والبلون والغوج دار 190. قلت لكم من 4 ل 14. اكدي لي تشوفي اللاج هذيك الكبيره كاع لا 14 نورمالمون 14. عندنا هاد لي شورت هكا دايرو 50000. كاين في النوار وكاين في الفيغ دي بونتاكور بلوتو. شوفي من تحت دايرين لاج نورمالمون 14 باسكو في الباكي شفت 14. عندنا هاد الموديل ثاني. هذا ثاني كشباب في اللبسه تاعه. دوك نحط لكم 13 حتى ل 13. هذا ثاني بالكاسكيطه. فهمت كي طيحته جوكينغ للعيد هذيك تاع عيد شابه. فوالا هاد لا كاسكيط تاعه ولا لونسامبل. هذا كي تشوفوه ملبوس ما شاء الله. هذا فيه من عام حتى من 1 an 2 ans. هذا 1 an 2 ans حتى ل 5 ans 6 ans. فيه الجون وفيه البلو. فوالا هذا اوريجينال الموديل. هذا بروميي شوا باش تعرفوا بلي رانا نجيبو لكم بروميي شوا. كاين هذا في البلو. فوالا هادو 3 كولور اللي فيه. هذا دار 170 170 هذا الموديل. ها هو لا هنايا. عندنا هذا الموديل تاع سبايدر مان بالشورت تاعه. فيه هكا جون فيه البلو تيسي تاعه ما شاء الله. فيه البلو وفيه الفيغ دار 110000. هذا تيسي تاعه ما شاء الله شباب بزاف بارد. فيه من 5 ans ل 8 ans 5 à 8. فوالا هاد لونسوم سي بون تاع لاكوس دار 220. عندنا هذا تاع ارمي من 5 ans ل 8 ans بونطالون تاني فيه النوار هكا. كاين في البولو تاني 220. كاين هكا في البلو. كاين في الغوج تاني فيه حتى ل 12 ans. والغوج هكا فيه حتى ل 12. كاين دي شوميز لاكوست هكا يولو 3 كار. ديري لي تشوفي هذيك فيه البلو. هذه تاني في لاكوست هكا. كاين في النوار ما يخرج هاد كيف راه يدير فيه. فوالا رانا في لي زاشالام بين الروبا تاع المرشد والروبا تاع لي زاشالام. رانا على طريق ال11 و50. رانا على الطريق. كاين مبل فردوس والشوروم تاع الواطه داير هكا فولكسفاغن. رانا غير تما وديروا في لا ماب اوكاي ابيلمون يخرج لكم ثاني. كاين هذا جاي غري ما جاي نوار ما جاي غري هكا. كاين في النوار والبلو. هذه دارت 140. كاين لي زونسومبل هكا تاع الشورت تاع لاكوست داروا 170 170. فيهم حتى ل 12 ans. هادو لي طاي تاعهم موافين من 4 ans ل 12 ans. وكاين في الجون تاني سبايدر مان. هادو باقي 1 an 2 ans غير 1 an 2 ans بساكادو. هادو تاعهم داروا 140 3 بياس. تيبونولو لي في كاين هاد الموديل هكا في الارماني تاع 170. كاين هكا لونسون تاع 100000 فيه 14 ثاني وافيه 14 تاعه. لي بونطالون ديسپونيبل عندنا كاع لي مارك اوكايدي في الديازل بوي لندن. كاين الموديل 100000 110 120 كيما هذا 120000 تاع ديازل. هذا في لوريجينا شو تجين كي داير. هذا فيه حتى ل 12 ans. اوكايدي هذا فيه حتى ل 10 ans حتى ل 10 ans فيه لي كولور دار 100000. وعندنا تاني هذا حلي لي تشوفي اوكايدي. وعندنا في الكيابي تانيك. ها فوالا في الاوكايدي دار 100000. وين لي شورت بنات دوك نوريكم هكا تاني في الفونسي شباب. هذا ما شاء الله في الاوكايدي بونتاكور. هادو داروا 50000.
لي شورت فيات هاموالا هكا داروا 70,000 فيهم حتى ل12 فيهم هكا شورت جين كولور وكاين هكا جين هكا فيهم بزاف لي موديل هكا كاين هكا فيهم حتى ل 12 فوالا داروا 70,000 هادو في البريمارك. كاين حاجه شابه اسبانيول في لا صندال تاع الغارسون هايله اسبانيول لي بونتور شحال فيها هكا من حتى ل 27 ماما حتى ل 27 28 درت شحال 80,000 80,000 صندال اسبانيول هنا بسكراتش هايله بسكراتش. عندنا هذه بور لي في درت 60,000 فيها من 23 حتى ل 27 28. كاين هكا في الغاز كاين هذه درت 100,000 هذه 60,000 هذه 60 هذه درت 100,000 هذه باقي ماكسيموم 28 27. هذه اللي وريتها لكم 70,000 فيها البيج فيها النوار فيها المارون هذه بسكراتش درت 70,000 70. كاين لونسامبل هذا هكا جاي 3 كار لبسته شابه بزاف اللي جالسو هنايا ما شاء الله شابه بزاف لبسه تاعها. هذا داير 255 من 5 ل 8 كاين هكا وكاين هكا هاد لا كولور. عندنا هكا هادي لي بونتور شحال 31 32 33 31 32 33 درت 140 تاع إلزا. عندنا لي بول هما لهني 40,000 فيهم من 1 an ل 4 ans هادو. عندنا لونسامبل هذا داير 260 هكا وكاين في البلو في البلو ليسونسيال راه كاين بزاف لي موديل كاش ما نسيت. هاي تشوفي نوريكم تاع شانيل مسكين شاهي دايرت لي. عندنا لونسومبل تاع شانيل هذا فيه من 4 ans شي يلبس 14 هذيك تلبس 10 تلبس فيه حتى 14 بصح ماشي لباس حتى لتما تلبس واحد 10 12 ماكسيموم. هذا في الشانيل هكا كيقلعوا قشهم تاع العيد شوف كي دايره هذه لاصقه مبروديه ماشي بلوتو ماشي لاصقه هكا ولا برودي. هاي لا ثاني هنايا مطرازيه في الشانيل هذه هاي برومي شوا هذه. كاين في الغوز غري بالغوز هذا دار 140,000 140. كاين لي روب كيما هكا داروا 90,000 لي روب ديتي فيهم حتى ل 5 ans عاود دخلوا هادو داروا 90,000 90. لبسه تاعهم شابه فيها الغوز البلو والروج. كاين ثاني هذا 3 بياس هكا بالسيرتيت تاعه دار 130,000. عندنا ثاني هذا دار 130 هكا بلا جوب هذا ثاني شباب في اللبسه تاعهم شابين في اللبسه. عندنا لي بوكسر في وغارسون هكا زوج حبات هكا ب 30,000 مام في لي في ثاني هكا كيف راه كاين ثاني لي بيستي ولا لي با راه كاين لي بافان لي با مشبكه راه كاين بزاف لي موديل هكا. كاين هذا الساكادو تاع الضو كاع سقسيتونا عليه ساكادو تاع الضو هذا داير 60,000 فيه بزاف لي موديل. وريني شعلي لي الضو بلا ما. كاين لي كاسكيت هكا 30,000 كاين هادو هكا 40,000 فيهم لي مارك جوفنتوس بولو. كاين هادو تاع 3D داروا 40,000 ها هكا يشعل الضو. وفيه هذا هكا يولي ساك منا ومنا ويعاود يولي ساكادو هكا بهاد فيه منه ومن هكا تلبسوا ساك وساكادو. عندنا لي زونسومبل هكا بهم بلي شورت ديرو 45 وكاين هكا لي با 25. كاين لي بوستي ثاني غدوه يستفوهم لكم. راه كاين لي روب هادو ديرو 95 لي زونسومبل هادو 110. فوالا ني درت بوسيب تاعي باش نوريكم كلشي. لي بونطالون تاع لي في راه كاين بزاف لي موديل. كاين في الكيابي دو موديل في الجين ولا طوال هادو توجور قولوا لنا نجبدوا لكم من الداخل قولوا لي في يجبدوا لكم من الداخل. كاين تاع اشيام شوفوا راهي حبه محطوطه هنا بصح والله لا راه كاين الله غالب ما قدوش يعمروهم.
حلوين صح صميمات الباقيين صندال غوص فوشيا. لا حبيبه الاولين نكملوا رانا في جديد. شحال ساكادو لي ساكادو هذوك 60 وكاين هكا لي كولور تاع ال سي وايكيكي كاين في البريمارك والكيابي والال سي وايكيكي. لي بونطالون هما لا لي كولور تاعهم كاع فيهم اللاجه غيقولوهم يجبدوا لكم ثاني من داخل كولور دي تي شابه هي والهادي هاي البلو والفيغ. فوالا رانا نحلو كل يوم من 10 ل 6:30 تاع الحشيه. شوفي شحال في شحالها من 6:30 من 10 حتى ل 6:30. مرحبا بكم. الجمعه نحلو من 3:30 تانيك ل 6:30. مرحبا بكم والسلام عليكم.